ازيكم يا احلى المشاهدين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم في قناة ايجي تورينا. الامتحانات خلصت والصيف بدأ وكلنا بنفكر نروح شواطئ كويسة. النهاردة هفرجكم على شاطئ ريكسوس الجديد في اسكندرية. هنعرف كل التفاصيل عنه، اسعار الدخول وتجهيزات الشاطئ ومكانه. لو اول مرة تشوف القناة، انا مرشدة سياحية وبعمل فيديوهات وجولات عن اماكن سياحية واثرية في مصر. لو عجبتكم القناة اضغطوا سبسكرايب علشان توصلكوا كل الفيديوز اللي ممكن تكونوا بتدوروا عليها، وما تنسوش تفعلوا الجرس عشان توصلكوا كل الفيديوز اول باول. اول ما بندخل بنلاقي شكل البوابة الرئيسية ده من بره. بعد ما بندخل بنلاقي كافيه. كافيه ده لسه بيجهزوا فيه. بنلاقي كمان على ايدنا اليمين في زي ستيج كده بيعملوا فيه حفلات بالليل وسهرات. شايفين الشاطئ يعتبر مجهز قدامنا، ابتدى يظهر الشيزلونج، وادي الشاور كمان موجود قدامنا. بنقرب مع بعض واحدة واحدة علشان نشوف الشاطئ والمية عاملة ازاي. اللي يعرف الشاطئ ده زمان هو كان شاطئ فينيسيا اللي جوه المنتزه. الشاطئ دلوقتي هو شاطئ فندق ريكسوس، وده اغلى شاطئ في اسكندرية تبع مجموعة فنادق ريكسوس. مكانه دلوقتي قدام فندق السلاملك. سابقا كان فندق السلاملك ده كان قصر السلاملك اللي بناه الخديوي عباس حلمي التاني. القصر اتحول فندق لفترة كبيرة، وبعدين الفندق ده اتقفل لفترة كبيرة تاني، وبعدين اتفتح بقى فندق ريكسوس. اللي احنا شايفينه قدامنا ده الشاطئ الخاص بيه. طب ازاي تيجوا الشاطئ هنا؟ لو انت مقيم في الاوتيل في الفندق نفسه بتنزل فور فري، تكون الاقامة شاملة النزول للشاطئ طبعا. لكن لو انتوا جست عادي حابين تيجوا هنا بتدفعوا التذكرة 1500 جنيه للفرد، بتكون شاملة ازازة مية ولوكر ونزول الشاطئ طبعا. وكمان عندنا جزء كده من الالعاب هنشوفه كمان شوية للاطفال. بالنسبة للأطفال تحت سن 10 سنين بيكون فور فري. بنشوف هنا درجة نقاوة المية، بنقدر نشوف كمان عمق المية لحد فين. في نزول هنا للأطفال الكبار كله آمن. تعالوا دلوقتي نشوف الجزء الخاص بالأطفال. شايفين في زي نطاطة كده هناك هنروح عندها. لو انتوا خدتوا بالكم من هنا بتلاقوا في تل من الرملة، لان لسه بيعملوا تجهيزات كتير هناك للشاطئ. في شواطئ كتيرة في اسكندرية بيكون فيها ألعاب للأطفال، ده بيشجع الأسر ان هي تيجي وتستمتع بوقت حلو مش بس في المية لكن كمان بالملاهي واللعب الخاصة بالأطفال. وجميل ان الشاطئ ده فيه كمان كافيه، فاللي بيقعد هنا بيقدر يقضي يوم كامل وسط الرملة والبحر والجو الجميل ده، وبيكون مطمن على أولاده. قدامنا كمان في ملعب التنس ده، شايفين الشبكة بتاعته. ده منظر الشاطئ والمية من فوق. اللي هناك دي كانت جزيرة الشاي. اللي قدامنا ده الفنار، قدامنا قصر الحرملك، قدامنا فندق فلسطين. لسه في تجهيزات كتيرة بتحصل هنا، هقولكوا عليها اول باول. اول ما بيكون في جديد هنزلكوا على طول هنا في القناة، فاعملوا اشتراك لو انتوا لسه ما عملتوش علشان تقدروا تشوفوا كل الفيديوز اللي بتنزل اول باول. وهنا على امتداد الشاطئ بنشوف بقى الكافيهات اللي قلتلكوا عليها والستيج بتاع الميوزك بتاع بالليل. لو عايزين تيجوا هنا وتقضوا يوم كامل بتقدروا تيجوا، لكن الشاطئ هنا بيفتح متأخر شوية، بيفتح الساعة 11 للزوار او للجست اللي هو مش مقيم في الاوتيل. بيكون فاتح من الساعة 11 وبيقفل الساعة 7. حابة اقول لكم ان الاقامة في فندق ريكسوس لو حابين تروحوا هتكون الاوضة الدبل ب10,000 جنيه في الليلة الواحدة. في نهاية الفيديو حابة اقول لكم ان انا غطيت لكم كل شاطئ ريكسوس الجديد في المنتزه.
انتوا مش محتاجين تسألوا عن اي تفاصيل، لكن طبعا لو حابين تسألوا عن اي حاجة اكتبولي في الكومنت. في الفيديو ده عرفنا تفاصيل الدخول والاسعار. في الفيديو ده عرفنا ان شاطئ ريكسوس هو اغلى شاطئ في اسكندرية. اكتبولي رأيكم عنه تحت في الكومنتات بعد ما اتفرجتوا عليه، من ناحية التجهيزات وهل يستاهل السعر ده ولا لأ. اضغطوا لايك لو الفيديو عجبكم، وانتظروا ان شاء الله حلقات تانية كتيرة في اماكن سياحية حلوة في مصر. شكرا لمتابعتكم.